انت هذه ما شتياش les قاوريات، ما يعرفوش حاجة اسموها الماء، يمسحوا بالخاط وينوضوا. الجميلات بدون التجميل، واش من الفايدة تكوني poupée وكي تقعدي حد واحد ريحتك طالعه؟ هذه انت ما شتيهاش. والقور ما يستخدموش البارفا بزاف كيما حنا العرب، خاص ما عندهمش حاجة اسمها مسك الطهارة ولا لازم دير بارفا في صاكها ولا jamais. تشري القرعة ريحه تشد لها عام. You love America؟ لا خويا، ما لوفش امريكا، ما عنديش الحب لباقي البلدان، عندي حب تاع بلاد وحده داتها احتلت قلبي. قلت لك اميره هي دارت accident، نقول والله non ما تقوليش.